السلام عليكم. في هذا ال reel هذا غنعرفوا شنو هو الفرق بين either، neither and both. هاد ثلاث الكلمات كيمشيو ضروري مع جوج ديال الاختيارات، يعني خصو يكون عندك جوج اختيارات، يعني سواء تقارن جوج الحاجات ولا تختار جوج الحاجات. donc اذا جينا نستخدموا either، donc عندنا جوج اختيارات، كنختار اختيار واحد. كنقول I can either read the mystery novel or the science fiction one. عندي جوج ديال الروايات، نقدر نقرا يا هادي يا هادي. الا لاحظتوا بين الخيار الاول والثاني استخدمت or، بالدارجة كنقولوا او هادي او هادي. donc في neither عندي جوج اختيارات، ما نقدر نختار حتى شي واحد. نقدر نقول مثلا neither the mystery novel nor the science fiction seems interesting to me. هنايا استخدمت nor. nor كتعني بحال في الدارجة لا هادي ولا هادي، ديك ولا هادي هي nor. donc في both كنختارهم جوج بيهم، نقدر نقول I will read both the mystery novel and the science fiction one. donc هذا هو الفرق بيناتهم. نتمنى تكون استفدتي. if you want more practice ما تنساش تدخل تخلي subscribe. نشوفك ان شاء الله في ال reel ماجي. السلام عليكم.